أوه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام. الهلال السعودي، النصر، مباراة مرتقبة من الجميع، بغض النظر يقول أنا واثق من الفوز، أنا أقوى. مباراة تبقى قوية، تبقى فيها شحنات، فيها أخطاء تحكيمية، فيها أخطاء، كل شيء فيه. شيء فيها المباراة هذه، مباراة ارتباك للجميع. الهلال okay، انا واثق من الهلال، واثق من فريقي، واثق من كل شيء، لكن في ظروف مباراة خاف من الظروف هذه. بسم الله الرحمن الرحيم، ابتدت قمة المباريات في دوري روشن. صراحة يعني لا أنتي لا أهلي، الهلال والنصر هي قمة دوري روشن، يعني ما في قمة بعدها للأمانة. مباراة مشحونة هذه خالصين منها. أنا ليش أتكلم أنه مباراة مرتقبة، مباراة مرتقبة من الجميع. الهلال وده يكسب، وده يسيطر، النصر لا، أنا بكسب، هذا أرضي. لكن الهلال طبعا فوق الجميع، الهلال فوق الجميع في دوري روشن بإذن الله. بالتوفيق للهلال، نتابع متعة كروية سعودية واستمتعوا بمباراة. اتركوا الأعصاب تصير بلحظة أعصاب، بس تنتهي المباراة خلاص. هذه أول فرصة. يا للدربي، يا للدربي، ما زال في السلاح ذخيرة. أول فرصة، أول فرصة. سلاح النصر يبدأ. ما مداني أتكلم. كاسترو إلى يدك يا بيولي، معروف. أضرب به للعالم، أضرب، أضرب به للعالم، أضرب يا رباه. بس غفلة دفاعية. يا للبداية، يا للبداية. بسيطة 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 إن شاء الله، بسيطة. هدف نصراوي أول قبل مرور. لا تو الناس تلسكا 1-0 الدقيقة الأولى. بهدف في هذا الديربي. تو الناس تلسكا الدقيقة الأولى. شوف التمريرة. تستعجل، احتفل بس لا تحتفل over، إن هذا الهلال اللي قابلك، مو أي فريق. أنا كل ثقة بالهلال. سلاح النصر تكفى القحطاني اساسي، القحطاني ما يدخل اساسي، توه صغير ما يدخل. okay كلنا ثقة فيه وكل يلعب وفنان وكل شيء. بسيطة بسيطة يا شباب، بسيطة، لا حد يزعل، لا حد يزعل، بسيطة. ايوه ايوه يا مالكم، حاول مالكم صوب، بنتو يتصدى، كاد التعادل ياتي. والله العظيم شوف دقائق 6 الحين، حلو. تعود الكره مرة اخرى بعد ذلك الى جيسوس دائما يغير الخطة بمباريات القوية، ما ادري ليش يلعب شيء جديد. ترجع مرة اخرى، تلقى لاعبين من زمان ما دخلوا يدخلون عادي. عالية وطويلة سريعة، والكره تصل في الجهة اليمنى الى السلطان الغنام، الثاني قد ياتي، الثاني قد ياتي يا رب. يا ساتر، ما زالت الكره، كريستيانو صوب. لودي قاعد يصيح لك يا بونو، لودي قاعد يقول لك يصيح، اسمع انا اسمع من هنا. شوف يا ان الهلال يخليهم شوي يستانسون ويصقعهم كالعادة، هذه عادة دائما تصير، الهلال يخليهم يستانسون ينبسطون، اخر شيء طق يمشي. حلو حلو، فيها جول. تعود الكرة مرة أخرى. يلا مالكم، مالكم هجمة. كرت أصفر. نعم الحكم الألماني. يا ساتر، كرت أصفر في هذا التوقيت، والكرة الماضية اللي بتتحول لخطأ آخر لمصلحة فريق الهلال. الكلمة ونتابع، نزلها، وصلت إلى مالكم، مالكم تقدم، مالكم يلا يلا استلم، سالم صوب. يا رباه يا رباه، سالم الدوسري. شوف التمريرات، سالم يتحرك، يا سلام يا سلام، سالم يخترق، سالم يصوب، لم يبقى سوى الإنهاء يا سالم، لم يبقى سوى الإنهاء. يا ساتر يا ساتر يا ساتر، إنه يبقى. المتابعة تأتي، كوليبالي يأتي، يا سلام، بتسلل يأتي، بتسلل، تسلل يا مترو، يا مترو، تسلل تسلل، أوتافيو الصواب، تسلل تسلل، الله تسلل. تعال ارجع ارجع ارجع، تسلل من البداية، ارجع ارجع. يا للقطة، يا للقطة، يا تسلل، يعني شنو تبي مشيها لك؟ سلامة ما تشوف شر ولد الديرة، سلامة ولد عمي، فيك. في هذا التوقيت. قحطاني، تغيير لكن لمن يا ساديو لمن؟ في ثقة بنفسه أو ثقة بنفسه الزايدة مو زينة. يلا انتهى الشوط الأول 1-0. في فرص قليلة، تراجع بعض الشيء. زعلان رونالدو طبعا، زعلان هو، الله يعينك يا رونالدو. اثروا عليه والله، اثروا عليه. شوف ردة فعل الهلال الشوط الثاني. النصر راح يتكي شوي الشوط الثاني اكيد. يلا فمان الله. المشاهدين مباراة الهلال الزعيم الزعيم اللي بيرجع الشوط الثاني باذن الله. اذا الشوط الثاني جميلا ان شاء الله كل خير للهلال، ان شاء الله الهلال يرجع الذي شهد ما عاهدناه جميعا، محتسبا وهدفين يسجل الاول والثاني والثالث والرابع وممكن الخامس. الشوط الثاني شوط الهلال. تسلل تسلل يعني رايح تحتفل. والله الحل عندك يا والله النصر كروت صفراء كثيرة، الله يعين. الكرت الاحمر قريب. حلو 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 الضغط هذا حلو، لما تضغط كذا سجل، ماذا كانت التوجيهات؟ تحط ببالك هدف هدف. يا ساتر يا ساتر يا ساتر، ونشاهد الكرت غبي هذا. طيب سوى والله كرت اصفر ما ادري شلون صاير. افضل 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 افضل. هذا التوقيت ويترك okay لاعب مهاري، okay لاعب فنان، okay على راسي القحطاني فنان ومبدع ولك مستقبل، لكن في بعض الفلسفة ما لها داعي. يعني انا بعدي بماني، هو حاط بباله بعدي بماني واعدي الثاني عشان مقطع، انا عارف تفكيره. مكان شوف الكره اللي بترجع الى بيتو ماركوس ليوناردو مهاجما، هذا اصفر من لا شيء ترى، اللاعب كانه المفروض مو اصفر، بس عصبيته هي اللي خلت الحكم يعطيه اصفر من لا شيء. ياخذ اصفر من لا شيء، خلاص اسكت يا عطاه فاول، طلعت الكورة برا، زعلان ليه؟ يا سلام تكفى يا سلام، جول! يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، ايش الفرصة هذه؟ يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. حلو كذا الشغل من اول. القحطاني كان شوي مموت الفريق. لو يا كنو يا كنو يا كنو، ضاعت يا هلال ضاعت. شوف الكورة، شوف ما شاء الله يا كنو رجله طويلة. باقي ربع ساعة على المباراة والهلال ما زال يبحث عن هدف التعادل، والنصر في الجهة اليمنى فيها والله قاعد يضغط، وصلت الى مالكم خطير، قاعد يحاول يعزز الهدف الثاني، وصلت الى الاخطر دائما. الله الله، في راي ثاني، العرضية قد تاتي، الراسية يا رباه، راي ثاني راي ثاني راي ثاني. ايوه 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 ايوه، من الاول يا اخي، وحش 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 والله العظيم. ايست للامانة، ذبحني الضغط، ذبحني الضغط. يا ساتر يا ساتر، هذه اوقات، هذه الاوقات، هذه الاوقات حلوة. باذن الله الثاني مو بعيد، باذن الله الثاني مو بعيد. ماركوس ما شفناك، ماركوس وينك؟ هنا الكرة العرضية، هنا الراسية، هنا المترو، الكرة بتضيع، الكرة بتروح، اللقطة فيها احتجاج. في فار، شوف الحكم، كل اللاعبين يذهبون، كاميرات، في كل شيء يعني، ما في. خلوه مباراة ايضا يستمر في الحديث، اللاعبين نشاهدهم في ارضية الملعب. شنو بعد؟ انت ولا لا؟ ونتابع في هذه اللقطة يقول لا جميعي في هذا الديربي وفي هذه المباراة، وسنشاهد قرار حكم المباراة. لا ركلة جزاء، لا ركلة جزاء، حكم الفار يقول لك كذا ما في شيء، روح. الله يعطاه اطراق الحارس. المباراة بعد العودة للفار ومشاهدة، لازم تسجل يا مترو. شوف هنا الفرق، ها هنا الفرق بين الهلال والنصر. الهلال يبي يفوز، أرضى النصر ويبي يفوز، النصر لا يبي يخلص تعادل خلاص. سالم الدوسري يطلب الكرة، شوف الفرق، العرضية إلى سالم لكن خلاص. الفرق وين؟ هذا الفرق يا النصراويين، هذا الفرق. الهلال يبحث عن الفوز، ما يبحث عن التعادل والخسارة، يبي فوز بس. يعني التعادل بالنسبة له ما يبيه. النصر لا، راضي خلنا نتعادل بس، خلنا نمشي الوقت خلاص. في ثالث مباراة ديربي يخوضها هنا. طبعا انتم شايفين عبد الله الحمدان وتنهي احداث هذا الديربي بالتعادل الايجابي، نقطة لهذا ونقطة. حلوة حلوة حلوة، مباراة حلوة و hard luck صراحة انا اقولها اني انا hard luck للهلال. اعتبر انه خسر، ما اعتبر انه فزنا للامانة. امان الله، ولا تنسوا ال like والاشتراك.